السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اليوم حبيت اني اكمل معكم سلسلة تطريز على الطارات. حبس اوريكم القماش الكتان. هذا نوع خفيف، مسامة نوعا ما مفتوحة، شيء بسيط يعني مش مرة. يعني هذا النوع اخف من النوع الاخر اللي حرويكم، وهذا لونه مثل ما تلاحظوا لونه سكري او بيج. اما هذا النوع اللي هو النوع الثقيل، ومسامة كلها مغلقة ومش باين في اي شيء. هناك بعض الحبيبات لخيوط القماش. هذا كتان ايضا، نوع اخر، نوع ثقيل ولونه ابيض. يعني يفضل انه لما نطرز دائما على الطارات نستخدم قماش الكتان، وممكن نحن نستخدم اي قماش اخر اذا حبيتوا. عندي هنا ايضا طارة السيليكون او التركية. هذه الطارة السيليكون او التركية. هذه الطارة يعني بتوفر علينا انه نغلفها بلون من شرائط الساتان. هذه ما تحتاج انه احنا نغلف الاطار حقها، لاني طارة جميلة جدا، والبرواز تبعها ما يحتاج ان احنا نغلفها. وايضا على تعليقها مثل ما شرحت لكم في الفيديو السابق. حنستخدم الخيوط اللي هي الخيوط الخفيفة، او النوع الاخر اللي هي نوع الخيط بيكون اخف من النوع الاخر، هذا اللي هو بيكون اثقل شوية. طبعا حنستخدم الاثنين. في اماكن حنطرز فيها بالخيط الضعيف، وفي اماكن حيتم التطريز فيها بالخيط هذا اللي هو المدبل. ايضا هذا الخيط فيه لمعة، لو تلاحظوا فيه لمعة اللي هو هذا الخيوط. هذه خيوط خاصة بالتطريز، وايضا جميلة جدا تطلع في التطريز، وفيها الالوان، كل الالوان من تدرج الالوان الى الالوان الغامقة والفاتحة وتدرجاتها. طيب انا عملت ايضا حنحتاج القلم الحراري اللي حنرسم فيه. هناك عدة انواع من الاقلام الحرارية، وايضا الابرة، ابرة التطريز. وايضا حنحتاج الابرة اللي حتكون عين الابرة. في بعض الابر تكون العين اللي هي اكبر شوية عشان الخيوط الثقيلة، وفي الابرة الثانية اللي حتكون عينها اصغر شوية. طبعا انا رسمت هنا الفانوس تبع رمضان، وطبعت كلمة رمضان كريم. انتوا ممكن البنات لو اي حد رسام ممكن ترسميها على طول، واي حد خطاط. اذا ما تعرفوا ترسموا عادي ممكن تنقلوا الرسمة بسكتش او من الايباد او من التلفون او من اللابتوب. انا استخدمت لهذه الرسمة غرزة الحشو. استخدمت غرزة الحشو مثل ما بتلاحظوا. هذه غرزة نسميها غرزة الحشو. حاعمل معاكم هذا الجزء كيف نعمل غرزة الحشو. إن شاء الله في الفيديوهات الأخرى حكمل معكم كيف نطرز الاسم أو الكتابة. عندنا هنا غرزة الحشو. طبعا أولا هذا الخيط، شوفوا أنا ما يعني حربط خيط واحد فقط، خيط واحد، ما حربط الاثنين مع بعض، لأنه الخيط في نفسه يعني ثقيل مدبل. عشان يطلع أجمل حنربط خيط واحد. طيب هاخذ من بداية الرسمة، هاخذ من البداية من عند العلامة اللي مخطط فيها بهذا الشكل، بداية الغرزة، وحنزل إلى أسفلها بهذا الشكل. أرجع مرة ثانية جنب الغرزة الأولى علشان تطلع لي الغرز، غرزة الحشو جنب بعض تماما، عشان تطلع غرزة الحشو جنب بعض تماما.
كذا انتهيت من غرزة الحشو في هذا المكان. الآن حاعمل غرزة حشو أيضا في المكان اللي أعلى منه ولكن بلون آخر. أتمنى أنه تكونوا استفدتوا من هذه المعلومات البسيطة وهذه الغرزة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.